يسعد مساكم أو صباحكم أعزائي المشاهدين والمتابعين لقناة جي اس فوروي. إليكم الدرس الثاني من المرحلة الثانية لتعلم برامج الارك جي اس بثلاثة مراحل. في الدرس الأول تم شرح صناديق الاكستراكت والأوفرلي. في هذا الدرس الثاني سيتم شرح صندوق البروكسيمتي وصندوق الإحصائيات. عندنا من صندوق البروكسيمتي عندنا أول أداة البفر لعمل حرم مكاني حول أي ظاهرة أو أي طبقة. لنفرض إنه في عندنا مثلا طبقة الشوارع من نوع بوليجون تم توسيعها 2 متر مثلا. طبقة الشوارع نحط طبعا نقدر احنا نختار المسافة يا اما كتابة 2 متر على الجهة اليمين والشمال، او نقدر مثلا من خلال فيلد معين نحط عليه مثلا بيكون جواته داخله مسافات معينة بيعتمدها لكل فيتشر. نجرب الخيار الاول من خلال اليونت اللي هي المترز 2 متر، نعمل اوكي. بظهر عندنا طبقة جديدة من الشوارع. الطبقة الجديدة مثلا هي طبقة هيك كانت في اللون الموجود عندنا وهيك صارت بعد توسيع 2 متر. أهدافها كثير هاي الأداة. يمكن إنه مثلا إذا توسع الشارع 2 متر شو المسافات اللي بتصير متداخلة مع القطع. طبعا احنا نترك لكم الأهداف حسب يعني كل هدف من أهداف استخدامات التحليلات في داخل الار جي اس نستفيد منها الأدوات. عندنا الأداة الثانية create decent polygons، طبعا خاصة بطبقة نقطية. مثلا احنا عندنا مثلا طبقة الأشجار، نضيف طبقة الأشجار كمان مرة. إن طبقة الأشجار معمول لها سيمبولوجي، الثاني معمول فقط نقاط. نعمل زوم تو لاير. إن هاي طبقة الأشجار. نستخدم هاي الأداة. طبعا هاي الأداة خاصة لطبقة نقطية، بيتم إنشاء مساحات للنقط وكل مضلع أو مساحة هي أقرب إلى النقطة المرتبطة فيها. يعني لو اخترنا طبقة التري عملنا له أوكي راح يطلع عندنا مساحات طبقة من نوع بوليجون بتعبرنا عن شكل التوزيع المكاني للأشجار بهاي الطريقة. وين في كثافة من الأشجار بتكون عندنا في مساحات أقل. أما الأداة اللي بعدها لحساب مساحة لطبقة مع طبقة أخرى أو أكثر، والناتج هو عبارة عن جدول. خلينا نجرب هاي الأداة. عندنا مثلا المسافة كيس المسافات، مثلا عندنا طبقة الشجر نقيس مسافاتها مع الشوارع من نوع خط اللي هو للشارع بيكون. نعمل اوكي. طبعا نقدر نبحث عن طريق نصف القطر معين، بس هدول الادوات دائما او الخيارات موجودة عندنا يفضل انه تكون ديفولت، لكن في حال انه الواحد فهم هاي الخيارات ممكن يستفيدها بشغلات معينة. احنا نعتمد الخيارات الديفولت. يظهر عندنا جدول. من خلال هذا الجدول نقدر نحدد جميع المسافة. طبعا هون عدد الأشجار طلع عندنا كل شجرة والمسافة بينها وبين الشارع. طبعا في عندنا هذا الفيلد، ان هذا الفيلد اللي هو بيكون فيه رقم عندنا هون بيكون موجود بالشجر. يعني مثلا لو فتحنا الاتريبيوت
طبقة التري، فإن من خلال الأوبجكت مثلا رقم 5935 5935 نروح على هاي الشجرة. تمام، نشغل الروت. فاحنا هون معطينا انه المسافة 7 متر 95 سنتي. نقدر احنا نتأكد او انه نعرف الهدف من هاي الأداة. أقرب مسافة من النقطة للخط هي 7.95. طبعا البرنامج أو هاي الأداة بتكون أدق من اللي احنا استخدمناه، فطلعت لنا 95 هذا الرقم. نفس الشي مثلا عندنا النقطة اللي رقمها 5926، هاي 26. المسافة تقريبا احكي 11 متر. 26 هاي 11 متر و49 سنتي أو 50 سنتي بهاي الطريقة. أما الأداة اللي بعدها المقصود فيها شبيهة بالأداة البفر، الجرافيك بفر. طبعا شبيهة بالأداة البفر لكن مع توفير عدد من أشكال رسم الخرائط. مثلا نعمل لهاي الطبقة بفر مثلا 3 متر بالاتجاهات. الخيارات اللي عندنا هون بتكون تختلف عن البفر العادي أو اللي بنستخدمه بهاي الطريقة. هاي شكل نهاية الشارع أو نهاية أي فيتشر احنا بنعمل له بفر. نقدر نعمل شكل مربع أو شكل نقدر نغير. مثلا عندنا هاي الطبقة المخرجة اللي عملنا لها بفر. لو نفسنا نعملها بالبفر العادي من 3 متر، بهاي الطريقة طلعت عنا. ممكن استخدام اختلاف بسيط بيناتهم، لكن أنا بفضل استخدام البفر الأداة. أما بعد الجرافيك بفر في عنا هاي الأداة اللي هي متعدد، بيعملنا أكثر من بفر، يعني نفس أداة البفر لكن مع أكثر من مسافة أو مساحة بيتم إنشائها. مثلا عندنا طبقة الشوارع أو خلينا على طبقة الشوارع. نقدر نعمل المسافات مثلا أول إشي 2 متر، بعديها 4 متر، 6 متر، 8 متر. نعمل أوكي، فبيظهر عنا طبقة واحدة بس فيها أكثر من كل شارع. بصير عنا 4 شوارع، كل شارع على بفر معين بهاي الطريقة. عندنا هون المسافة. طبعا هو عملهم شارع كامل، بوليجون كامل، لأن طبقة البوليجون بيعتبرها شارع واحد بهاي الطريقة. أما الأداة النير اللي بعدها هاي الأداة نفس اللي تم شرحه في الأداة الموجودة عندنا هون نفسها، لكن هون احنا بضيف فيلد المسافة على الطبقة. يعني عندنا طبقة الأشجار، نقيس المسافة بينها وبين طبقة الشوارع. نعمل اوكي، بيظهر عندنا طبقة مع فيلد المسافة.
نروح على الطبقة اللي ضفناها اللي هي طبقة الأشجار. يجي عنا مسافات. احنا بهاي الطبقة ما كانش عنا الحقول هاي الموجودة، لكن لما عملنا من طبقة من الأداة النير تم إضافة فيلدين أو فيلدز اثنين، خاص في عنا الرقم وفي عنا المسافة. رحنا على هاي النقطة أو هاي الشجرة، المسافة أقرب مسافة للشارع اللي هي 7 متر و95. أقرب مسافة نقدر نختار أي نقطة نتأكد من المسافة، 21 متر 21 متر وهكذا. أما الأداة اللي بعدها اللي هي البوينت ديستانس اللي هي إخراج المسافات بين طبقتين نقاط على شكل جدول. مثلا إحنا في عنا طبقتين عنا طبقتين نقط، عنا المناهل، تمام، وعنا طبقة أخرى بهذا الشكل. بدنا نحسب النقطتين الموجودات في هاي الطبقة، مسافة كل نقطة مع عدد المناهل. يعني احنا عنا عدد المناهل 355 وعنا بهاي الطبقة فقط نقطتين، يعني الناتج بده يكون جدول عدد الخانات اللي فيه 2 ضرب 355، يعني 355 ضرب 2. لازم عدد خانات الجدول اللي راح يظهر عنا يكون 710. ندخل عليها الأداة، نختار طبقة واي، بنقيس مسافة القرب بينها وبين هاي الطبقة، نعمل اوكي. بيظهر عنا جدول 710 عدد عدد الخانات اللي في الجدول. عندنا طبعا الانبوت اف اي دي 1 و2. 1 اللي هي هاي النقطة مسافتها بين جميع المناهل، والرقم 2 بعبر المسافة بينها وبين هاي النقطة. مثلا أقرب مسافة، هاي أقرب مسافة من النقطة رقم 1 حسب الأوبجكت. يعني هاي النقطة الأوبجكت مسافتها بدها تكون قديش؟ 88 متر. فأقرب نقطة على هاي النقطة اللي عاملينها سيلكت بدها تكون 88 متر. هاي 88 متر بوينت 28 سنتي. عندنا آخر أداة من صندوق البروكسيمتي خاصة في الطبقة من نوع بوليجون. المقصود فيها إخراج جدول إحصائيات بين المساحات للطبقة المختارة، مثل أطوال التداخل والحواف المطابقة بين طبقة المباني. يعني لو عندنا طبقة المباني نضيفها، نعمل بعديها أوكي، بيظهر عندنا جدول. من خلال هذا الجدول نقدر إحنا نشوف شو فيه تداخلات بين الحدود للمباني. مثلا خلينا نطول أكثر تداخل، مثلا عندنا الأوبجكت أو النمبر أوبجكت، هذا الفيل اللي هو رقمه 130. بنروح على طبقة المباني ونفتح نعمل Open Attribute Table. بنروح على الأوبجكت اللي رقمه 130، البناء اللي رقم الأوبجكت فيه 130، في بحده مبنى. في عنا تداخل بين الحدود، أو عفوا بيكون في عنا حد بين هذول المبنيين. هذا الحد مقداره أو مسافته كما ظاهر عنا 72 سنتي. لو رحنا على الجدول اللي ظهر عنا هاي موجود عنا 72. نفس الاشي مثلا عنا في
المبنى الرقم الأوبجكت فيه 198. طول الحاد 6 متر و36 سنتي. 6 متر و36 سنتي بهاي الطريقة. أما بالنسبة لصندوق الإحصائيات، في عنا 3 أدوات في الإحصائيات. عنا أول إشي أداة التكرار. طبعا هاي الأداة مهمة جدا وعملية جدا من ناحية التكرار والقيم الفريدة. يعني مثلا إحنا عنا نختار طبقة الأشجار، مثلا نختار نوع الشجر. في عنا طبعا 9 أنواع من الشجر، فبدنا نحسب إحنا التكرار والقيم الفريدة الموجودة في هذا الفيلد اللي هو اسمه تايب. نعمل أوكي. بظهر عنا جدول. نعمل Open Attribute Table. بظهر عنا 9 لأنه في عنا في التايب الموجود في هاي الطبقة اللي عملنا لها أداة التكرار. لو شفنا التايب موجود فقط 9 خانات أو 9 أشجار يعني بمعنى، لذلك بظهر عنا التكرار 9. عندنا مثلا رقم 1 هو بيعبر عن شجرة زيتون، في عندنا 3589 شجرة زيتون. رقم 2 اللي هي شجرة لوز عندنا 355 حسب ما هو موجود على الدومين والسب تايبس. طبعا إذا كان الطبقة عندنا مش معمول لها سب تايبس، بيظهر عندنا بدل الرقم بيظهر عندنا الكتابة. مثلا زي طبقة المباني، مثلا نعمل تكرار. طبعا نقدر احنا نختار اكثر من فيلد. طبقة المباني مثلا بدنا احنا الطوابق اللي فوق الارض والطوابق اللي تحت الارض. نعمل اوكي. بيظهر عنا الفوق الارض مثلا مجموعهم 126 طابق واحد. طبعا عنا تحت الارض مثلا 5 طوابق اشي زي هيك، لأن مبنى واحد بهاي الطريقة. أما بالنسبة للأداة الثانية اللي هي يعني تعطينا ملخص للإحصائيات، أيضا أداة مهمة لإخراج الإحصائيات لطبقة معينة. عندنا مثلا نعمل طبقة المباني. مثلا عندنا بنقدر نختار الإحصائيات الخاصة في حقل معين، مثلا عدد الطوابق. نختار طبعا هذا الإيرور اللي جانا لأنه لازم نختار إحنا النوع الملخص للإحصائيات. مثلا إحنا من عدد الطوابق بدنا مجموع عدد الطوابق. تمام. أما بالنسبة مثلا نفرض إنه عدد الطوابق اللي فوق سطح الأرض مع الطابق الأرضي، بدنا نختار مثلا المينيموم أو الماكس، يعني إنه أعلى طابق وأخفض طابق. أما بالنسبة مثلا المساحة والإيريا، مثلا إحنا نقدر نختار يعني من الإحصائيات الموجودة مجموع والمتوسط والانحراف. مثلا أعلى مساحة، أكبر مساحة في المباني. نكتفي بهدول ال3 حقول. بعدها بنعمل طبعا في عنا كثير شغلات اختيارية نقدر احنا نختارها، لكن احنا بناخد الفكرة العامة من أي أداة. باقي الخيارات يفضل انها تضلها ديفولت، أو إنه مجرد ما نكبس عليها بيعطينا الوصف في الإنجليزي، نقدر احنا نترجمه، ونقدر احنا إذا أقوياء بالإنجليزي بنفهم من أول ما نقرأه. نعمل أوكي. راح يطلع عنا جدول. هذا الجدول نعمل له Open. رايت كليك بعدها Open. بيطلع عنا المجموع الإحصائيات. عندنا مثلا مجموع عدد الطوابق، المجموع 526 طابق الأول يعني. أما بالنسبة للفوق الأرض
أقل طابق اللي هو رقم 1 اللي هو طابق أرضي. أما أعلى أو أكبر مساحة عندنا أكبر مساحة في المباني اللي هي 886 متر. بهاي الطريقة إحنا بنقدر نعرف ملخص عن الإحصائيات. أما بالنسبة للأداة الأخيرة اللي هي يعني جدولة التقاطع، بما معناها مقصود فيها يعني إحصاء عدد ظواهر داخل طبقة مختارة وبناء على حقل أو عدة حقول، مثلا كل قطعة برقمها كم من شجرة بداخلها. يعني مثلا إحنا عندنا نختار طبقة القطع، تمام، بدنا مثلا من خلال رقم القطعة نعرف عدد الأشجار، نعمل أوكي. بيظهر عنا جدول، نعمل له اوبن، رايت كليك واوبن. عندنا مثلا بارسل نمبر، عندنا القطعة رقم 1 فيها 8 أشجار. لو رحنا على القطعة رقم 1 رقم القطعة 1، نشغل طبقة الأشجار الموجودة عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8، نفس ما طلع لنا 8 أشجار. كذلك باقي القطع، مثلا هاي القطعة رقمها 2 كم من شجرة فيها، قطعة رقم 2 في عنا 12. وصلنا لنهاية الدرس الثاني من المرحلة الثانية لتعلم ArcGIS ب3 مراحل. أتمنى أنكم أخذتوا فكرة عن جميع الأدوات اللي تم شرحها في هذا الدرس. السلام عليكم. لا تنسى تعمل سبسكرايب لمتابعة القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ولايك وشير الفيديو لتفيد أي شخص حابب يتعلم على ArcGIS. رابط القناة على الفيسبوك بأسفل المقطع تجدوه. وشكرا للمشاهدة والسلام عليكم.